السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ الأعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاولوا نصححوا الامتحان الجهوي الموحد ديال جهة طنجة تطوان حسيمة. دونك ما تنساوش تابوناو عندي في لاشين ديالي اللي هي بروفيسور بين، وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي. دونك على بركة الله نبداو التمرين الأول. exercice 1. Dans un bus qui part d'une station d'arrêt، يعني واحد الطوموبيس كتخرج من واحد ستاسيون. il se trouve سليم، يعني كيتواجد فيها في الداخل ديالها سليم، اي بشرى، كاينه بشرى حتى هي في الداخل ديالها، في الطوبيس في الداخل ديالها. سليم يطاسي دون لو بوس، يعني سليم جالس في الداخل ديال لو بوس. بشرى marche dans l'allée pour rejoindre sa place et fait des signes à son ami Ahmed qui est au bord de la route. voir figure، يعني كأحمد كيلعب برا، بشرى كتمشى في الداخل ديال البيس باش توصل للبلاصه ديالها اللي كاينه مثلا في اللور، وكتسلم على احمد. دونك بالنسبه هنا قال لك répondre par vrai ou faux à chacun des propositions suivantes. دونك هنا غتختاروا غير واش vrai ولا faux. دونك سليم اي اون موفمون بارابور او بوس، يعني واش سليم في حركه بالنسبه للطوبيس؟ لا، حيت سليم جالس في الطوبيس، يعني ما غاديش نحكموا نقولوا انه في حركه بالنسبه للطوبيس، يعني هذه فو. احمد اي اون موفمون بارابور او بوس، واش احمد في حركه بالنسبه للطوبيس؟ يعني الطوبيس ها هي غادا واحمد يعني كتبعد على احمد، يعني غيبان ليها احمد بحال الا كاين في الحركه. دونك فغي. بشرى اي او روبو بارابور ا سليم، قال لك بشرى هي في حالة سكون بالنسبة لسليم. ها سليم بشرى كتحرك، يعني كتبعد على سليم، دونك هي اون موفمون ماشي اون روبو، دونك فو. دونك دابا غادي نمشيو للسؤال اللي مد منه. قال لك هنا لو بوس اي بارتي دو لا ستاسيون داغي، يعني هذاك فاش كتوقف طوبيس، يعني غتخرج من ستاسيون داغي à 9h30، يعني 9 سوايع مع 9 ديال الصباح و30 دقيقة. et est arrivé à la prochaine station à 9h40، يعني كتوصل للستاسيون الاخر مع 9 ديال الصباح و40 مينوت، يعني كتضرب واحد المدة اللي هي شحال غادي نحسبوها ان شاء الله. sachant que la distance entre les deux stations، يعني ما بين هاد الستاسيون داغي ولا ستاسيون داريف، المسافة بيناتهم هي اي دي كتساوي 7.2 كيلومتر. déterminer en kilomètres par heure et en mètres par seconde la valeur de la vitesse moyenne، يعني هنا غنحسبوا VM des mouvements du bus entre les deux stations، يعني ما بين هاد لي دو ستاسيون. حنا اش كنعرفوا؟ دونك السؤال لا فيتاس مويان اون كيلومتر باغ اور، هي باش غادي نبداو حنا اون اش كنعرفوا ان لا فيتاس مويان شنو هي دي مقسوم على تيتا تي. ديرها ديجا درتوها في الدرس ديالكم. افيك شنو؟ افيك شنو عندنا حنا؟ عطاونا لا ديستونس، ها هي 7.2 كيلومتر، دونك 7.2 كيلومتر. دونك شنو عندنا اخر؟ عندنا ديتا تي. ديتا تي الا بغينا نحسبها خصنا نديرو هنا في لحظة الوصول ناقص لحظة البداية، دونك غنديرو تي ديال arrivé غنقصو منها تي ديال ديبار. اش كتساوي؟ دونك كتساوي 9 سوايع و40 مينوت، غنقصو منها 9 سوايع و30 مينوت، يعني شحال غتساوي ديتا تي؟ غتساوي 10 مينوت، حيتاش 9 سوايع مع 9 سوايع تمشي 40 ناقصنا منها 30 غتبقى لنا 10 دقائق. دونك هنا الا بغينا نحسبو بالكيلومتر باغ اور، هنا الكيلومتر ولكن هنا بالمينوت، يعني الدقيقة الا بغينا نحولها للساعة خصنا نقسمو. دونك ديتا تي شحال غتساوي لنا؟ غتساوي لنا 10 غادي نقسموها على 60، ها حنا حولناها لأور اللي كتساوي 0.1666 اور. كتعطينا 6 خدينا غير 3 الارقام ورا الفاصله. دونك دابا غادي نمشيو نحسبوا لا فيتاس ديالنا، هي في ام
غنديرو هي 7.2 غنقسموها على 10 على 60. دونك شحال غتساوي لينا؟ غتساوي لينا هي 43.2 كيلومتر باغ اور. يعني في ام ديالنا شحال كتساوي؟ هي 43.2 كيلومتر باغ اور. متنساوش تحولوا راه الوحدات مهمين. دونك دابا السؤال الثاني قال لك نفس السؤال، قال لك غير في هذا السؤال لا فيتاس مويان اون متر باغ سكوند. حنا ديجا حسبنا لا فيتاس ديالنا هي 43.2 كيلومتر باغ اور. دونك دابا الا بغينا نحولوها للمتر باغ سكوند اش خصنا نديرو لهادي؟ دونك هادي خصنا نقسموها على 3.6. دونك 43.2 الا قسمناها على 3.6 شحال غتعطينا؟ دونك في ام ديالنا غتساوي هي 12 متر باغ سكوند. صافي. دونك دابا غادي نمشيو السؤال 1. Pendant que le bus relaie sur une route à vitesse constante, يعني غادي الطوبيس غادي بواحد لا فيتاس كونستانت اللي هي 60 كيلومتر باغ اور. Le conducteur aperçoit quelqu'un au milieu de la route. يعني السائق لاحظ بلي انه كاين واحد الشخص في النص ديال الطريق à une distance، يعني فواحد المسافة اللي هي دي كتساوي 50 متر. Et il appuie sur les freins pour arrêter le bus. يعني اشنو دار ملي لاحظ داك الشخص انه كاين في الطريق ورك على الفران باش يوقف لينا البيس ديالنا et éviter la collision avec la personne. يعني باش يتفادى انه ما يصطدمش بداك الشخص، باش ما يضربش داك الشخص اللي كاين في الطريق. donner la durée de réaction pour le conducteur est tr كتساوي 1 seconde. يعني وقت ديال رد الفعل هي tr كتساوي 1 seconde. La distance de freinage pour un bus roulant à une vitesse v est égale 60 km par heure et هي df كتساوي 30 متر، يعني 30 متر. السؤال الأول قال لك déterminer la valeur de la distance de réaction dr. يعني باش نخرجو dr حنا شنو غنعرفو؟ v كتساوي dr مقسوم على tr. دونك الوغ شنو؟ شحال غتساوي لنا دي ار من هاد العلاقة؟ غنديرو في غنضربوها في دي ار. دونك شحال عطاونا في في؟ افيك شنو؟ افيك شحال كتساوي في؟ هي اللي كتساوي 60 كيلومتر باغ اور. دونك غادي نحولوها للمتر باغ سكوند. دونك اش غنديرو؟ هاد 60 غنقسموها على 3.6 شحال غتساوي لنا؟ دونك في شحال غتساوي؟ غتساوي لنا 16.67 متر باغ سكوند. دونك دابا في حولنا فيتاس ديالنا. دونك دابا غادي نحسبو دي ار ديالنا غتساوي لنا شنو؟ دونك غتساوي لنا هي شحال قلنا في في؟ هي 16.67. شحال عطاونا في الدي ار؟ عطاونا 1 سكوند غنضربوها في واحد، يعني الدي ار ديالنا شحال غتساوي؟ غتساوي 16.67 متر. داكوغ. دونك دابا غادي نمشيو للسؤال الثاني. قال لك لو كونديكتور a-t-il réussi à éviter la collision avec la personne? Justifier la réponse. قال لك واش هذا لو كونديكتور ما غاديش يضرب لينا، غيتفادى باش ما يضربش لينا داك الشخص اللي كاين في الوسط ديال الطريق. دونك هنا شنو خصنا نحسبو؟ هنا خصنا نحسبو لا ديستانس داغي، يعني مسافة التوقف. يعني donc on calcule la distance d'arrêt. يعني خصنا نحسبو لا ديستانس داغي. on a
اش كنعرفو حنا كنعرفو ان دي ا هي الرمز ديال لا ديستونس داغي كتساوي شنو؟ كتساوي هي دي اف زائد دي ار زائد دي اف. دونك هنا غنديرو ابليكاسيون نيميريك. شحال كتساوي دي ا؟ دي ار حسبناها هي 16.67، دي اف ها هي عطاوها لينا هنا زائد 30. يعني شحال كتساوي؟ دونك دابا شحال كتساوي دي ا؟ كتساوي لينا 46.67 متر. دونك ها حنا حسبنا دي ا. دونك حسبنا دابا دي ا. دونك on observe كنلاحظو شنو؟ que دي ا égale 46,67 متر inférieur à d égale 50 متر. يعني هاد دي اللي عطاونا يعني المسافة فاش اللي كتبعد داك السائق على داك الشخص هي 50 متر، ولكن لقينا ملي حسبنا حنا مسافة التوقف فاش غيوقف لينا هاد السائق لقيناها 46.67 يعني صغر من هادي. يعني دابا الكونديكتور ديالنا ما غاديش يضرب لينا شنو؟ البيرسون اللي كاين في الوسط ديال الطريق. دونك شنو؟ دونك لو كونديكتور a évité la collision avec la personne. دونك هنا ما غاديش يضرب لنا داك الشخص اللي كاين في وسط ديال الطريق. دونك دابا غادي نمشيو للسؤال الثاني. on accroche un corps solide sphérique S يعني هو هذا هادي dont la masse est M. عطينا واحد لا ماس M à l'extrémité d'un fil يعني لصقنا واحد الاخر ديال واحد الخيط lié à un support يعني اللي شاد فواحد السيبور. لو كور اس هذا لو كور اس يعني هذا اي اون ايكيليبر يعني هو في حالة توازن كوم لو مونطخ لا فيغور يعني كما كيبين لنا هذا الشكل. اون دون جي كتساوي 10 نيوتن على الكيلوغرام. فيغ لو بيلون دي فورس اكزيرسي سور لو كور اس يعني غتخرجوا ليا القوى المطبقة على هاد الجسم اس اون لي كلاسون سويون كيل سون لوكاليزي او ريبارتي غتصنفوهم واش لوكاليزي ولا ريبارتي. دونك نبداو التصحيح ديالنا. دونك عندنا هنا جوج. كاينه لا فورس اكزيرسي بار لو فيل سور لو كور اس اف سميناها هي لا فورس اكزيرسي بار لو فيل سور لو كور اس يعني هاد الخيط كيطبق واحد القوى على هاد جسم اس. و بي هي لو بوا دو كور اس يعني هي وزن ديال هاد الجسم اس ولا نقدر نسميوها شنو لا فورس اكزيرسي بار لا تير سور لو كور اس يعني عندنا جوج سميات ولا لو بوا بحال نصنفوهم دابا. هادي اللي كيطبق الخيط على هاد لو كور اس كتلاحظوا كاين واحد التماس كاين دو كونتاكت يعني شنو الكونتاكت هذا لوكاليزي. دونك انا لوكاليزي والارض دائما كتبقى كتكون القوى اللي كتطبق هي غير بارتي تطبقها على الجسم كامل ماشي وهي ا ديستونس. هذه راه ا ديستونس هذه راه دو كونتاكت. دونك بالنسبه لهذا السؤال جوج قالك غابيلي لي كونديسيون ديكيليبر دان كور سوليد سومي ا دو فورس يعني هنا كنعطيو غير دوك الشروط ديال واحد الجسم في حاله توازن وكيتعرض لجوج قوى. دونك شنو عندنا؟ lorsqu'un solide est en équilibre ملي كيكون واحد الجسم في حالة توازن sous l'action de deux forces alors يعني ملي كيتعرض لجوج قوى اش كيكون عندنا؟ les deux forces ont même droit d'action كتكون عندهم نفس خط تير même intensité كتكون عندهم نفس الشدة مثلا بحال قبيلة يعني بي غتكون بحال الشدة ديال بي هي الشدة ديال اف ياك. وقال لك اي دو سونس اوبوزي ولكن لو سونس ديالهم كيكون اوبوزي يعني شنو؟ دونك هنا بي لا فورس ديال بي غتساوي موان اف يعني غتساوي العكس ديالها. دونك هادي لانتونسيتي بحال ولكن لو سونس اوبوزي صافي. دونك دابا غادي نمشيو للسؤال جوج 3. on modélise l'action des fils sur le corps S par la force T حنا سميناها قبيله اف دونك هما سماوها لينا دابا تي ماشي مشكل tel que son intensité est 2 newtons.
عطاونا لانتونسيتي ديالها هي 2 نيوتن. ديتيرمين لي كاركتيرستيك دو لا فورس تي، ياك عندنا الحبل هكا وهادي لاصقة في داك الخيط ولا الحبل، المهم ماشي مشكل. دونك هنا لو بوان دابليكاسيون اللي عطاونا قبيله، ها هي غنرجعو ليها. عطاونا هنا متنساوش ان هنا ا وهنا جي، يعني هنا كاينه ا، نشوفو دابا كاينه هنا ا. دونك لو بوان دابليكاسيون، النقطه فاش كيأثر ليا هاد الخيط على هاد الجسم اس هي لو بوان، شنو بوان؟ هي لو بوان ا. droite d'action، شنو هي la droite d'action؟ هي la droite verticale passant par G، لا passant par A، اسمحوا لي، passant par A، يعني المستقيم الرأسي اللي كيدوز من passant par A، اللي كدوز من هاد النقطة A. وبالنسبة لو سونس هي هاد الجسم شاد الحبل، يعني بحال اللي كيهزو الفوق، يعني من A نحو الأعلى، يعني دو A vers le haut. دونك دابا غادي نمشيو للسؤال. هنا مازال ما قالوش ليكم لانتونسيتي، دونك الا بغينا نزيدو مثلا انتونسيتي، يعني لي كاركتيرستيك الرابع انتونسيتي، غنديرو 2 نيوتن. ها هي عطاوها لكم هنا، لا زادوها لكم، اما دابا ما داروهاش لكم هنا، صافي. دونك دابا السؤال اللي من بعد منه قال لك اون ابليكون لي كونديسيون ديكيليبر، يعني كنستعملو هاد الشروط ديال التوازن الجسم، ديال التوازن ديال واحد الجسم صلب، ديدوير لي كاركتيرستيك، غتستنتجو لي كاركتيرستيك، يعني مميزات دي بوا بي دي كور اس. دونك دابا شنو لي كاركتيرستيك ديالنا؟ بما ان هذا اون ايكيليبر، يعني غيكون عندنا شنو كما قلنا قبيله، ياك قلنا قبيله عندهم هاد دو فورس لنا عندنا ميم دغوا داكسيون، عندهم لا ميم انتونسيتي، ولكن لو سونس ديالهم اوبوزي. يعني شنو دابا شنو غيكون عند بي؟ دونك بي ها هي le point d'application ديالها هي centre de gravité. Viti G، centre de gravité G. ما تنساوش ان هذه سبعة، اسمحوا لي نسطر لكم هنا، هذه انتوسيتي يعني الرابعه. دونك هنا دغوات داكسيون، قلنا عندهم هنا ميم دغوات داكسيون، يعني لا دغوات verticale passant par G ولا باغ ا، راه دايزه من ا، ولا نقول ليه لا دغوات ا جي، نقول ليه غير لا دغوات ا جي، راه صافي، راه الجواب صحيح. دونك لو سونس ديالنا شنو هو؟ هنا دابا هو دو جي، قلنا عندهم لو سونس مختلف اوبوزي، دو جي فيغ لو با، يعني نحو الاسفل، يعني الارض كتجبد عند هذا الجسم نحو الاسفل. دونك دابا انتونسيتي قلنا عنده هنا ميم انتونسيتي، يعني 2 نيوتن كما درنا في هذيك قبيله. دونك هنا غادي نمشيو للسؤال 2.5، قال لك ريبريزونتي سور لا فيغور، في هذا الشكل اللي عطاونا هذا، لي دو فورس بي اي تي اون شوازون كوم ايشيل، عطاونا ليشيل 1 سنتيمتر كيمثل لينا 1 نيوتن. بما ان 1 سنتيمتر كيمثل لينا 1 نيوتن، ياك حنا عندنا اكس سنتيمتر مثلا، ولا بي، ولا غنديرو بلاصة اكس غنديرو بي و تي، عندنا 2 نيوتن. الا بغينا اكس اش كنديرو؟ يساوي لينا، ديجا كنقولها لكم، غديرو 2 غضربو في 1 وتقسمو على 1، 2 نضربو في 1 وتقسمو على 1، شحال غيساوي لكم؟ غيساوي لكم 2 سنتيمتر، يعني غنمثلوها. دونك بي ديالنا كتساوينا تي ديالنا كتساوينا 2 سنتيمتر، راه هادي ماشي انتونسيتي، غير هادي باش تمثلو، يعني غنمثلو بي و تي غنمثلوهم ب 2 سنتيمتر. دونك غادي نمشيو للشكل ديالنا وغادي نرسموهم، كل واحد فيهم غادي نرسموه ب 2 سنتيمتر. دونك الا بغينا نرسمو بالنسبه لبي، كنمشيو للنقطه التأثير ديالها اللي هي جي، وكنرسموها نحو الاسفل، لو سونس ديالها نحو الاسفل، وهنا بالمسطره غتكون فيه 2 سنتيمتر، يعني من هنا حتى لهنا غتكون فيه ونسميها بي. وبالنسبه للاخرى اللي هي ا اللي هي تي، كتبدا من نقطه التأثير ديالها اللي هي ا نحو الاعلى،
دونك غنسطر هكا وندير هكا. هاد المسطرة ما عنديش فيها السلم، ولكن نتوما من هنا حتى لهنا غديرو فيه 2 سنتيمتر وتسميوها تي وديرو فوق منها متجهة، حيت الا ما درتي متجهة راه ما كتسماش فورس، كتسمى انتونسيتي. صافي. دونك دابا غادي نمشيو ليكزرسيس 2. هنا قالك considérons un corps solide S dont la masse est M. عطاونا واحد لو كور S، واحد الجسم S عنده واحد لا ماس M et à l'intensité du poids est P. عطاونا الوزن ديالها هي 18 نيوتن sur une planète، هي في واحد الكوكب دي سيستيم سولير، الكوكب ديال سيستيم سولير. دونك هنا donner l'intensité de la pesanteur sur la lune، يعني شدة مجال الثقالة في القمر هي جي ال كتساوي 1.63 نيوتن كيلوغرام. l'intensité du poids du corps S sur la lune est، هنا الشدة ديال الوزن في القمر شحال هي بي كتساوي بي ال كتساوي 8.15 وهنا جي ال كتساوي 1.63. دونك بداو هنا عطاونا لا بلانيت وعطاونا لانتونسيتي دو لا بيزونتور. دونك هنا عطاونا لا بلانيت وعطاونا لانتونسيتي دو لا بيزونتور، يعني هنا عطاونا واحد الكواكب وهنا عطاونا الشدات ديال شدات مجال الثقالة. دونك هنا لا تير يعني الارض، الميركور يعني الزئبق، مارس المريخ، فينيس الى غير ذلك. وهنا عطاونا لانتونسيتي دو لا بيزونتور، يعني عطاونا شنو جي، هادو راه كيمثلوا ليا جي. دونك بالنسبة لنا قالك السؤال الأول mettre une croix يعني علامة dans la case qui correspond à la bonne réponse، يعني في الجواب الصحيح. l'intensité du poids يعني شدة الوزن d'un corps solide est mesurée à l'aide. باش كنحسبو بي، باش كنحسبوها بالدينامومتر. دائما أي لا فورس كما كانت كنحسبوها بالدينامومتر، نديرو علامة هنا. ما كنحسبوهاش بالمانومتر، ما كنحسبوهاش بلا بالونس، كنحسبوها بالدينامومتر. l'intensité de la pesanteur يعني شنو هي l'intensité de la pesanteur هي جي et exprimée par la relation. شنو الريلاسيون؟ الا بغينا جي قلنا بي كتساوي ام فوا جي، دونك الا بغينا جي غتساوي لنا شنو بي مقسوم على ام، بي مقسوم على ام، يعني شنو نختارو هذا. صافي. دونك بالنسبه لنا répondre par vrai ou faux à chacun des propositions suivantes، يعني هنا غتختاروا عاوتاني واش عندكم جواب صحيح ولا عندكم جواب غلط. دونك غادي نبداو. l'intensité de la pesanteur varie avec le lieu et l'altitude. واش l'intensité de la pesanteur يعني هاد الجي شدة مجال الثقالة واش كتغير لنا مع البلاصة لو ليو والارتفاع. ييه صحيح، يعني فغي هي كتبدل كتشونجا. l'intensité de la pesanteur varie seulement يعني بالضبط seulement غير مع المكان، مع البلاصة لو ليو. لا خطأ، والله قلنا حنا في الفوق كتبدل مع لو ليو ومع l'altitude بجوجهم، يعني ما يمكنش تبدل غير في لو ليو. l'intensité de la pesanteur varie avec l'altitude. واش l'intensité de la pesanteur varie avec l'altitude واش كتغير مع l'altitude؟ ايه قلنا هنا كتغير مع l'altitude، كتغير مع l'altitude وكتغير مع لو ليو، يعني هنا صحيحة. غير هنا علاش قال لك سولمون يعني بوحد مع لو ليو بالضبط، داكشي علاش درنا فوق. وهنا قال لك l'intensité de la pesanteur ne varie ni avec le lieu ni avec l'altitude، يعني ما كتغير لا مع لو ليو مع l'altitude. خطأ، حنا قلنا كتبدل معاهم بجوج يعني فو. دونك هنا قال لك montre que la masse du corps solide S et M كتساوي 5 كيلوغرام. هاد الجسم اللي عطاونا هنا، هاد الجسم ديالنا قال لك بين لنا ان هذيك ديالها كتساوي 5 كيلوغرام. دونك اش عندنا حنا كنعرفو اون شنو اش عندنا ان بي كتساوي ام فوا جي. الا بغينا جي كما قلنا في هاد العلاقه هي لا ماشي جي، غنحسبو دابا ام. دونك ام غتساوي لنا شنو هي بي مقسوم على جي افيك شنو عندنا حنا عندنا جي ال كتساوي ها هي كاينه هنا جي ال 1.63 نيوتن على الكيلوغرام.
اي شنو عندنا اخر؟ عندنا بي ال كتساوي هي 8.15 نيوتن، يعني ابليكاسيون نيميريك. دونك ام ديالنا شغتساوي غادي نديرو بي اللي هي 8.15 غادي نقسموها على هاد 1.63. دونك دابا شحال غتساوي لنا ام؟ الا حسبنا ام غادي نلقاوها كتساوي لنا 5 كيلوغرام. داكشي نيت اللي قالوا لنا في السؤال. دونك دابا غادي نمشيو للسؤال 4. ديتيرميني باغ لي بلانيت، يعني ديك الكواكب اللي عطاونا اللي هما هاد الكواكب اللي عطاونا هادو ياك. قال لك mentionner dans le tableau ci-dessus la planète sur laquelle se trouve le corps. يعني اش من في الكوكب فاش كاين هاد الجسم ديالنا. يعني حنا الا بغينا نعرفوا الكوكب واش عطاونا الجي، يعني خصنا نحسبوا الجي، يعني ضروري خصنا نعرفوا الجي شحال كتساوي. دونك حنا الهدف ديالنا خصنا نعرفوا الجي شحال كتساوي. اون بي كتساوي ام فوا جي. حنا كنعرفوا ان ام كتساوي بي كتساوي ام فوا جي ياك. الوغ جي شحال غتساوي؟ جي غتساوي شنو؟ هي بي مقسوم على ام. اي اون اش عندنا حنا؟ عندنا ان بي كتساوي 18 نيوتن. وشحال كتساوي لا ماس ديالنا؟ ام شحال كتساوي؟ 5 كيلوغرام. ابليكاسيون نيميريك، يعني دابا شحال غتساوي لينا جي؟ غتساوي لينا شحال؟ هي 18 مقسوم على 5 كتساوي لينا شحال؟ دونك هنا الجي شحال غتساوي؟ شحال غتساوي الجي؟ غتساوي 3.6 نيوتن. 3.6 نيوتن على الكيلوغرام. دونك ها جي لقيتها. غنمشي للطابلو نشوف فين كاينه ديك 3.6 فين كاينه. دونك كاينه في لابليت دو ميركوري، يعني في الزئبق. يعني هنا اش غندير؟ غنقول انا دابخي لو طابلو on déduit que le corps S se trouve sur la planète Mercure. Donc on trouve que G لقينا G كتساوي 3.6. donc d'après le tableau يعني من انطلاقا من الطابلو on déduit que le corps se trouve sur la planète Mercure. يعني لقينا ميركور، يعني كتمشيو لهنا ها هي 3.6 لقيناها في الجي. دونك شكون هي ميركور. دونك دابا غادي نمشيو للسؤال الخامس. قال لك détermine la valeur de la masse M0 d'un corps solide S0. يعني غنخرجوا لا ماس ديال هاد لو كور سوليد S0 dans l'intensité du poids، يعني الشدة ديال الوزن à la surface du mercure، يعني على السيرفاس في لا بلانيت ديال الميركور est égal à l'intensité du poids du corps solide S de masse M à la surface de la Terre. يعني هاد الوزن ديال هاد الجسم ديالنا اللي هو جسم S0 كيساوي لينا الوزن ديال الجسم ديالنا اللي هو S اللي خدام عليه قبيله على surface de la Terre. هذا كاين في الميركور وهذا كاين في لا تير. دونك دابا شنو عندنا هنا l'intensité du poids du corps solide S0 à la surface du mercure كتساوي لنا P0 كتساوي M0 مضروب في G0. l'intensité du poids du corps solide S يعني الجسم الاخر اللي هو S دو ماس M à la surface de la Terre هي P كتساوي M فوا G. صافي مزيان. دونك هنا حنا شنو قالوا لنا اي دابخي لي دوني لي دو انتونسيتي سون ايكو. قالوا لنا هما انهم كانوا كيتساواو. يعني قال داك الجسم اللي هو سميناه اس 0 والجسم الاخر اللي سميتو اس، يعني بي بالنسبه للجسم اللي عنده اس وهذا اس 0. دونك دابا شنو غنديرو؟ غادي نحسبو هادي. يا قلنا بي اون بي كتساوي شنو؟ هي ام فوا جي افيك شنو؟ شحال كتساوي ام؟ قلنا كتساوي 5 كيلوغرام. وشحال كتساوي الجي ديالها؟
الجي ديالها كتساوي 9.80 كيلوغرام نيوتن على كيلوغرام. صافي. دونك بي ديالنا شحال غتساوي ابليكاسيون نيميك؟ شحال غتساوي لينا غنديرو 5 غنضربوها في 9.80 وغنحصلو على بي كتساوينا شي حاجة بنيوتن اللي هي شحال؟ دونك هي 49 نيوتن. احنا لقينا بي. اي اونا اشنو عندنا هنا عطاونا جي زيرو. شحال عطاونا في جي زيرو؟ جي زيرو عطاو لينا فيها 3.6 نيوتن على كيلوغرام. غتقول لي كاين اللي يقول لي فين كتجيب هادشي راه كنجيبو هنا في لو طابلو. ها هي الجي ديال لا تيغ، ها هي الجي ديال الميركور 3.6. هادي دابا هادي هي دابا الجي زيرو ياك، وهادي هي الجي باش خدام 9.6. صافي. دونك دابا شنو؟ بما انني قلت هنا هاد العلاقه كتساوي، دونك هنا قلت ان بي كتساوي بي زيرو. اش كيعني هادشي؟ شحال كتساوي بي؟ هي 49 كتساوي شنو؟ بي زيرو شنو هي ام زيرو فوا جي زيرو. دونك دابا الا بغيت انا ام زيرو اش غتساوي لي؟ غتساوي لي 49 غنقسمها على شنو؟ على جي زيرو. دونك هنا غادي نحصل على انه ام زيرو كتساوي 49 على 3.6. دونك ام زيرو شحال غتساوي ليا؟ دونك ام زيرو غتساوي ليا 13.61 كيلوغرام. هذه هي لاماس ديال داك الجسم اللي كاين في الكوكب ديال الزئبق. صافي. دونك دابا وصلنا اخر تمرين اللي هي اكزرسيس 3 لا سيتوياسيون بروبليم، يعني واحد لا سيتوياسيون ديال بروبليم ديال واحد المشكل. دونك هنا فيه 4 النقاط. لور دو ليتاب فينال، يعني في المرحله النهائيه دون كورس، يعني واحد السباق ابيي، يعني السباق كيتسابقوا عليه جوج الناس اللي هما علي واحمد. على رجليهم احمد et علي ont couru à la vitesse finale pour gagner la course. باش يربحوا داك السباق هما كانوا غاديين في ليطاب المرحله النهائيه بواحد لا فيتاس نهائيه. au début de l'étape finale، يعني في البدايه ديال المرحله النهائيه، علي était au point A، يعني علي كاين في النقطه A، et احمد au point B، احمد كاين في النقطه B. احمد était devant علي، يعني احمد كاين قدام ديال علي à une distance AB، يعني واحد لا ديستونس AB بيناتهم اللي هي 15 متر. فيغور سي ديسو، يعني هنا الشكل ديالنا كيوضح لنا هادشي. au point B، في النقطة B، احمد est parti à une vitesse، يعني احمد غادي بواحد لا فيتاس كونستون ثابته ما كيبدلهاش اللي هي V1 كتساوي 5.5 متر باغ سكوند. طوندي كو علي اي بارتي او بوان ا، يعني علي خارج من هاد النقطه، يعني مدمر من هاد النقطه ا اون فيتاس كونستونت اللي هي في جوج كتساوي 7.2 متر باغ سكوند. حتى هو غادي بواحد لا فيتاس اللي هي 7.2، هذا غادي بواحد لا فيتاس 5.5، ولكن النقاط مختلفين. هذا غادي بديك السرعه في نقطه ا، واحمد غادي بديك السرعه في نقطه بي. احمد ا باركوري la distance entre B et le point d'arrivée C، يعني من هنا شكون هو أحمد هو هذا أحمد من هنا حتى النقطة ديال النهاية اللي هي point d'arrivée، قطع هاد المسافة اللي هي من B حتى لC في واحد المدة الزمنية اللي هي 10 سكوند، يعني 10 ثواني. قالك هنا كالكيلي لا ديستونس بي سي، يعني حسب لينا المسافة بي سي entre le point B et C بوي ديدوير، يعني جوج أسئلة اللي كاين هنا بوي ديدوير كو، ومن بعد غتستنتج ان اس كتساوي 70 متر. دونك اون شنو انا عرفنا ان في واحد كتساوي دي على تيتا تي افيك شنو دي هي بي سي، حيتاش دابا كنهضروا على بي سي، دونك غنخدموا على بي سي. وشنو اخر اي تيتا تي كتساوي تي واحد كتساوي شحال؟ كتساوي 10 سكوند. دابا هنا احمد قطع واحد المسافه، يعني كنهضروا على احمد، داكشي علاش خدينا لا فيتاس في واحد، علاش شكون اللي قطع هاد المسافه من بي حتى سي في واحد الوقت؟
هو احمد، يعني غادي ناخذ الفيتاس ديال احمد وغادي ناخذ الوقت ديالو، تي واحد كتساوي 10 سكوند. دونك دابا الا بغينا حنا الوغ شنو، الوغ بغينا حنا دابا شنو بغينا، الوغ في 1 بغينا نخرجو بي سي، يعني دابا بي سي على تي 1. من هنا غنستنتجو ان بي سي كتساوي شنو، هي في 1 غنضربوها في تي 1. ابليكاسيون نيميريك، دونك هنا ابليكاسيون نيميريك ياك، هناك ابليكاسيون نيميريك غنديرو بي سي غتساوينا شنو، دونك هنا شحال كتساوي لنا في 1 هي 5.5، دونك فاصلة 5.5 غنضربوها في 10 غتعطينا لنا بي سي كتساوي شحال، 55 مترو. دونك انا لقيت بي سي. دونك هنا قال لك فيريفي كي غتفيريفي ان اسي كتساوي 70 مترو. بما ان اسي كتساوي هي اسي غنستعملو هنا واحد العلاقه، يعني هي ا بي زائد بي سي، دونك هي ا بي زائد بي سي شحال كتساوي ا بي، يقول لنا هما 15 هي، دونك هي 15. شحال خرجنا هنا 55، الا جمعنا هادو 5 مع 55 هي 60 زائد 10 هي 70، دونك اسي كتساوي 70. صافي. دونك السؤال الاخير قال لك، السؤال الثاني قال لك parmi les participants احمد et علي détermine le vainqueur de la course، يعني شكون غيربح لينا هذا السباق، واش علي ولا احمد. دونك الا بغيت نعرف انا شكون غيربح، دابا انا احمد عرفت انه من هنا حتى لهنا غيقطعوا في واحد الوقت اللي هو 10 سكوند، ولكن الا بغيت نعرف شكون غيربح خصني نعرف الوقت فاش غيقطع ليا عالي من هنا من ا حتى لسي، يعني المسافه اسي الوقت فاش غيقطعها عالي. الا عرفت الوقت فاش غيقطعها نقارنها مع الوقت اللي هي 10 هنا 10 سكوند وغنعرف شكون هو الفائز. دونك هنا شنو خصني نحسب، هنا خصني نحسب تي 2. هاد تي 2 شنو هي، تي 2 ديال من، تي 2 ديال عالي. دونك اشنو عندي، انا شنو اش عندي في جوج كتساوي تي مقسوم على تيتا تي افيك شنو، افيك دي المسافه اللي غيقتل علينا عالي شنو هي ا سي. دونك دابا غنديرو دي هي ا سي، اي شنو ديتا تي شنو هي في هاد الحاله، ديتا تي هي ديك تي 2 اللي بغينا نحسبو، يعني المسافه فاش غيقطعها لينا. دونك الوغ شنو، الوغ تي 2 الوغ سمحوا لي، الوغ في 2 كتساوينا ا سي مقسوم على تي 2، ومن هنا غنستنتجو انه تي 2 شحال كتساوي، هي ا سي مقسوم على في 2 افيك شنو، افيك في 2 شحال كتساوي، في 2 كتساوي 7.2 هي كاينه هنا 7.2 متر باغ سكوند، اي شنو شحال كتساوي ا سي قلناها هي 70 متر. دونك هنا غنديرو ابليكاسيون نيميريك. دونك هنا تي جوج شحال كتساوي، غتساوي 70 مقسوم على 7.2، دونك غنخرجوها تخرج لنا تي جوج كتساوي 9.72 سكوند. دونك في هاد الحالة on observe que تي جوج كتساوي 9.72 سكوند inférieur à تي 1 كتساوي 10 سكوند. هادي ديال احمد وهادي ديال علي. بما اننا لقيتا فاش غيضرب عالي من هنا حتى لهنا هي 9.72 وهذا الاخر غيضربها في 10 ثواني، يعني هذا احمد غيضربها في 10 ثواني، يعني غيوصل للنهايه ديال السباق في مده 10 ثواني، وهذا غيوصل في النهايه ديال السباق في 9.72 ثانيه. يعني شكون غيربح؟ دونك اللي غيربح هو علي. دونك لو فونكور
le vainqueur de la course, c'est Ali.